ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهارده هحكي لكم حكايه سليم. سليم ده طفل عنيد، ما بيحبش يسمع الكلام. ماما تقول له اعمل كذا ما يسمعش الكلام. بابا يقول له اعمل الحاجه الفلانيه برضه ما يسمعش الكلام. سليم نام وحلم حلم غريب قوي. حلم ان هو في الشقه لوحده ومفيش حد معاه، وجه ميعاد المدرسه وملقاش حد يصحيه. قام بسرعه، قام عشان يحضر الجدول، لقى نفسه لوحده ومفيش حد يساعده. طب والسندوتشات مين هيعملها لي؟ فبقى متضايق قوي. جري بسرعة على التلاجة، لقى التلاجة فاضية وملقاش فيه فلوس في البيت. قال فينك يا ماما؟ فينك يا بابا؟ أنا خايف، انتوا سبتوني لوحدي ليه؟ وفجأة الدنيا نورت وماما قالت له اصحى يا سليم، احنا بقينا الصبح، يلا علشان المدرسة. فتح سليم عينه وقال الحمد لله يا رب ان هو حلم، انا كنت خايف قوي. قام بسرعة وراح واخد ماما بالحضن وبسها، وراح بايس بابا. قال لهم انتوا نعمة فعلا في حياتي، وجودكم في حياتي مخليني سعيد وحاسس بالأمان. أنا من هنا ورايح لازم أسمع الكلام، وهعمل كل الحاجات اللي تقولولي عليها. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. لو عجبتك الحدوتة ياريت تعمل اشتراك في القناة عشان تشوف الحدوتة الجاية. أشكركم وإلى اللقاء.